غادي كنقلب على واحد الوجه بدور ربيه، ملي خرج الدور لدابا هاد الظلام طاح، خايف لا تكون وقعت ليه شي حاجة. الانسان ما لم يعلم. شوف خليك من داك التبرصيص، راه والله يا ودي الله يهديك، رانا بغيتك تمشي راكب. نزل نزل نزل، الله يكثر خيرك، الله يكثر. ايوا سيدي تبارك الله عليك، ما عندي ما يتساعد، سبحان الله العظيم. وقيله هي هذه، هي هذه وقيله علي بن حمادي ولا احمد بن علال. واخا راه هذه راه مقلوبة. واش انا ندب هكولا هكولا هكولا، واش انت بغيتي تقتلني؟ واش انت غادي توصل لي؟ شوف انت ملي غادي تمشي تخطب وملي غادي تجيب ذاك المفك ولدي مصطفى، علاه رجع من الكلوب. قلت لك صبري راه عمتي قلتها عامرة الزيوت، خلينا نحلبوها مزيان. مرحبا مرحبا والف مرحبا. انت كتعيشي في دار ديال الفن وباباك فنان كبير. انا صبرت حتى كبرتو وضحيت بمستقبلي كفنان باش ننجح كأب. علاش؟ Parce que je vois que notre positionnement par rapport à nos concurrents انا ما خايف منه. كتقول لي نجيبو السلعة ديال ال troisième choix quatrième choix، نجيبو الخبارات المقلوبة. خاصكم تشوفوا هذا دار هذا فعل هذا ترك هذا. اليوم اليوم راه الغدا عند السي السخي، وغدا ان شاء الله الغدا عندي انا في خيمة. نخرج انا للزنقه نشوف واش الناس كيشوفوا المسلسل. ثق بيا بالقوات النازية ضربت الحومه ديالنا بقنبله بالطيارات، تفرقت ولدتني امي بالخلع. هذا الوقت اللي حنا فيه دابا ونحن على ابواب فصل الربيع، احن الى الزهور. لا ما كنعاتب حتى واحد، كل واحد يدير شغله. انا اللي هو باقي راضي عليا وراضي على المستوى ديال العمل ديالي. والصلاة والسلام على اكرم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا أعجبكم الفيديو برحلة عبر الزمن ما تنسوا تدعموني باشتراك بسيط، شاركوني بالأفكار والتعليقات عن الشخصية يلي حابين نحكي عن تطورها بالفيديو الجاي.